السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه تتصلح للبرد. عندنا البصله الحمراء، ماشي اي بصله، البصله بالشرط الحمراء. ها هي تقطعيها بحال هكا، قطعيها كما بغيتي، المهم هي تكون البصله الحمراء. تنديروها في شي حاجه ديال الدجاج، ولا انا درت معكم غير نص بصله حيت انا عندي دايراها، وقلت علاش ما نعاودو. درتها وتفكرت وقلت نديرها نشاركها معكم. غير البصله تقطعها كما بغيتي، ولكن العسل خاصو يكون حر، ماشي اي عسل. شدوا شويه ديال العسل، واخا يكون عشويه ما عندكمش بزاف ماشي مشكل، بعض مرات يكونوا عندك 2 معالق ولا 3 وكافي. نديروا لها هكا صافي، غير هكا باش يدخل فيها العسل. صافي تتغطوها بشي طبسيل ولا سلوفان ولا اللي كان شي حاجه اللي غادي تغطيها بها، وغتخليها شي 4 سوايع. الا كنتي مزروبه عليها 3 سوايع 4، غادي يولي هذا العسل كامل تيمص ديك الماء ديال البصله، كامل داك الماء ديال البصله تيمص. وتتسيبي الطاسه تسيبي نصها ولا ما، داك الاناء اللي غديروا فيه هاد البصله غتسيبوه، ما كانش فيه الماء ولا ما فيه والو، غتسيبوه النص فيه ولا ما. صافي غتولي تهزي من داك الماء معلقه 3 المرات في النهار، فيما دوزي 3 المرات في النهار، تعمري معلقه وتخلي هاد الشيء هكا وديري هكا وتشربي وتشربوا. وتفكروني بيه كما كان النوع ديال الكحبه، ولا اللي عنده شي مشكل في الصدر ولا حساسيه في الصدر غتشكروني عليها، وكتبوا لي في الكومونتير ما تنساوش. البصله اللي شاركت معاكم ها هي دابا الله ساعه، شوف شحال طلقت تبارك الله ديال الماء، بعد ما درنا على غير خويط ديال العسل الحر. شوف شحال طلقت داك الماء ديالها كامل، وراكم عارفين الماء ديال البصله، عارفين البصله الحمراء والفوائد ديالها، عرفتي الكحبه. والسلام عليكم.